خرجنا اليوم نمشيو مع Grab. نوصل، الجو فشكال اليوم، تحياتي. Berapa nomor rekeningnya? 733. 3. 5000. 5000. 749. 749. Mas R. شي واعر design بعدا، قتلوه كمان. دابا ما شنو هو هذا؟ دابا انا غادي لألوها، هاد الشاطئ كبير ونكتشفوه. صباح الخير اخوان، كلشي مزيان؟ اليوم انا في واحد الشاطئ سميتو ألوها بيك. الشاطئ هذا غادي نكتشفوه، خليكم معايا. علاش سماو هاد البلاصة بألوها؟ حيت بغاو يديروا ال vibe ديال شاطئ هاواي اللي كاين في ميريكان. داكشي علاش سماو هاد البلاصة بألوها، المكان الهادئ، المكان اللي كتلقى فيه الراحة ديالك. وحتى طوطو راه غنى على ألوها. داكشي علاش. هذا هو الكورنيش ديالهم. شاطئ ألوها كيكون في شمال جاكرتا، فيه بزاف ديال الكافيهات، المطاعم، ديزاينات واعرين. وحنا غادي كنكتشف. ستاربكس. الرمال البيضاء. شاطئ نقي، ولكن الشاطئ ماشي شي حاجة في العوم اللي وسخ. وقيلا كيديروا شي show في الليل. الشاطئ. المهم حنا كنكتشفوا الان هاد الشاطئ، الكورنيش اللي زوين. خليكم معايا. واش في اخباركم هذا بحر اصطناعي وماشي حقيقي؟ كيفاش داروا ليها الله اعلم. هانت مستوردين الرمال البيضاء، ما كاينش المواج، انتم كتشوفوا ما كاينش المواج، ولكن بحال البحر راه كبير، مساحة كبيرة، ولكن راه اصطناعي. شوف بحر بحال الحقيقة، هاواي، كتحس راسك في هاواي. علاش سماوه ألوها. جميل. مناظر طبيعية جميلة. دابا اخويا انا شي كيبان لي احسن من اوروبا. اش كتعجبكم اوروبا؟ اش كتعجبكم؟ ها انتم نلقى كاين design، كاين طبيعة. ها كنتو حاقرين اندونيسيا ولا كيفاش؟ والله الا تستاهل تستاهل تستاهل. design ديال هاد restaurant هنا، الديزاينات واعرين، مهندسين واعرين. اسمح لي. شوف. الدخلة هنا. المطار ديال CGK، المطار هنا قريب. أجواء جميلة في هذا المكان. عمر غير ريستورات على الجانب هذا سواء الصراحة. نيويورك بيتزا. This one. أوه. Terus berlalu tiada pernah berhenti. وصلت لهاد resto هادي، خصها شي لعيبة حتى البحر الاصطناعي. قال لك اسيدي راه داير لك مضخات عالية الجوده، لعيبات هنايا باش كيعطيو الاحساس ديال البحر حقيقي. هذا هو الطبق ديالي الان في على هذا المنظر الجميل، هاواي اللوها، البحر الاصطناعي. تحياتي، بصحة وراحة. شو على couleur كي داير حتى دابا هاد الحيط هذا داير بحال شي زربيه يا صاحبي، وزربيه couleur واعرين هاد الناس هادو، والله تا واعرين. ولا دايرة شي فيلا. Dream Beach Club واعر الصراحه. هاد المدرعة هادي كاينة هنايا، حاطين هنايا، كترمز للقوة والأمن في هاد المنطقة ديال بيك. هاد البلاصة سميتها نويا 80 Proof، بلاصة كيديروا فيها الحفلات والايفنتات وداكشي. شوف ال design كيفاش داير، واعر. ايوا حنا دابا سالينا في هاد الشاطئ الجميل. هادي هي اللوها وقيله، ديري ليها هنايا تكون هي هادي. يلا تحياتي، خليكم معايا وانا معكم. تحياتي، vlog اخر. كيشبه هذاك ديال الكونغو كيزيد ديه علام. التمثال ديالو حاطين.